على مستوى المقاييس، معناتها حاولنا باش نجيبوا اللاعبين اللي ينشطوا في الاندية نتاعهم، كذلك اللاعبين اللي كانوا متواجدين معنا معناتها من فترة طويلة موجودين في المنتخب. فما بعض اللاعبين اللي تألقوا في الفترة الاخيرة وتألقوا خصوصا معناتها في الكأس العربية، وشفنا اللي كونهم بإمكانهم ينجموا يكونوا من ضمن التشكيلة نتاع المنتخب. وهذه هي معناتها بالنسبة لي المقاييس اللي كانت. هو الفيصل الأول هو مدى إفادة اللاعبين للمنتخب، كذلك الجاهزية نتاعهم معناتها على مستوى المشاركات وما يحتاجه المنتخب معناتها مع الخطط ولا التوجه التكتيكي اللي باش نلعبوا به. donc ثم بعض المراكز حاولنا باش يكون فيها معناتها خيار اكثر من خيار. تصوري قبل ما نجي l'équipe nationale، انا معناتها قلت اللي نخمم اللي يكونوا مثلا علي وفالوري ينجموا يدخلوا l'axe، خاطر باش يعطيونا برشا vitesse وبرشا puissance ويعطيونا زاد كذلك معناتها حتى على خروج الكره. c'était un bon gardien، un très bon gardien. حسب رايي صارت غلطه، الوليد il a subi. نجموا نحكيو زاد كذلك على مميش، معناتها صارت عليه هالة إعلامية كبيرة و il n'a pas démérité واحد وكل شيء، لكن مميش ça fait عام ونص ولا عامين اللي هو c'est un gardien d'avenir، وبالنسبة لي معناتها كان ينجم يكون معناتها موجود في المنتخب. نشوفوا مميش معناتها اليوم il est en difficulté حتى في جمعيته. donc راهو l'intégration تاع الصغار، احنا نحاولوا باش ندمجوا الملاعبيه باش نحافظوا عليهم pour l'avenir، مش باش ندمجوهم على ماتش ولا اثنين باش من بعد معناتها لا قدر الله يتعداو à côté، بعد ما عادش تلقاه الملاعب. discours نتاع اسامي، معناتها انا بالنسبة لي الملاعبيه اللي جبناهم هما الاجدر وهما اللي نشوفوا فيهم بامكانهم معناتها باش يلعبوا. هذم ناس توا انت حكيت على عروس يلعب في بطوله تركيه ويلعب معناتها في فريق اول ودرجة اولى، والملاعب صغير في السن وقاعد يقدم في مستواه وقاعد يتطور يتحسن. معناتها ما نشوفش علاش ماهوش نفس المركز مع اللاعبين اللي ذكرتهم. لا لا، ما نقصدش من ناحية المراكز. ملاعب ما يسالش في وسط الميدان ونحي ملاعب في l'attaque. معناتها احنا جبنا اللاعبين الاجدر معناتها في ال milieu terrain مثلا ولا في l'attaque، هذوما هما اللي توا qui méritent باش يكونوا موجودين. ما تكونش ثم منتخبات occasionnelles، تجي بطوله ولا تجي دوره نقوموا بتعيين مدربين ونجيبوا ملاعبيه معناتها ونحضروا الدورة هذيك فيها mois ولا mois et demi. انا je pense اللي كونوا توا السياسة المتوخات اللي كونوا المنتخبات نتاع حتى نتاع الاداني معناتها يبداو ديما en activité معناتها عام كامل وينشطوا يكونوا موجودين، معناتها باش كي تبدا ثم compétition من بعد عامين ولا 3 سنين ما نحضروهاش قبل شهر ولا شهرين، معناتها نحضروا ونحضروا des générations اللي باش تكون تنجم تكون موجودة مثلا في les compétitions اللي من بعد، كيما تو مثلا تنجم تكون ثم Jeux olympiques. اظن ان الاشكال هذا باش تقع فيه المنتخبات الكل. معناتها حتى جرات العاده، انا نتذكر اللي كونوا ممكن قبل كانت 10 او 15 يوم، معناتها ما كانتش شهر ولا شهر ونص تحضيرات الامم افريقيا، وتوا ولينا المنتخب ديما مربوط ب les journées FIFA، donc ما ينجمش. بالنسبة للامور النفسيه، معناتها احنا ديما les émotions تاعنا يغلبوا علينا في التقييم ولا كذلك معناتها حتى في التحليل. بعد مباراة البرازيل الناس الكل تسأل est-ce que معناتها باش يأثر المباراة نتاع البرازيل والنتيجة نتاع البرازيل على المستوى الذهني والنفسي ونطيحوا شي في ال facilité وهذاك ال discours كيما هكا. تو بعد مباراة بعد البطولة العربية ولا معناتها خطاب ثاني، هل نفسيا ولا مش نفسيا؟ هما معناتها في الحالتين ممكن يكونوا ثم زوز او ثلاثة لاعبين اللي موجودين في التشكيلة الاساسية معناتها نتاع بالنسبة a priori بالنسبة لل Coupe d'Afrique. معناتها انا بالنسبة لي الامور هذه ما همش هما وليدات صغار، هما الناس اللي عندهم expérience وعندهم خبره كبيره. اكيد اللي تعدى تعدى، ما عادش نجموا نرجعوا له على كل المستويات وذهنيا ونفسيا معناتها. هيك هي احكام الكورة. احنا on a l'avantage اللي quand on enchaîne de compétition en compétition ولا de match en match، donc on doit se ressaisir معناتها très vite، نعاودوا نسترجعوا معناتها المعنويات والروح الانتصاريه بتاعنا. بالنسبة للحظوظ باش نتعاملوا مع البطولة بالدور بالدور. تعرفوا اللي كونوا في ثلاثة كؤوس افريقية اللي شاركت فيها تونس، بالرغم اللي كونه 2019 خلطنا للدور النصف النهائي، لكن ثلاثة كؤوس الافريقية التوالى ربحنا مباراه، تعادلنا في خمسة مباريات وانهزمنا في ثلاثة مباريات. والمنتخبات الكبيرة الكل لقات اشكاليات كبيرة على مستوى حتى التاهل من الدور الاول. احنا بالنسبة لنا معناتها عندنا دور اول يلزمنا نتعاملوا معه كما يلزم، يلزمنا نكونوا جاهزين حاضرين، ومن بعد ان شاء الله لكل حادث حديث. اللي شفناه نجم يكون معنا كان معنا في البطولة العربيه، صحيح. توا معناتها شفت اللي كونوا غندري، عروس، هذوما لاعبين قاعدين ينشطوا، يلعبوا في الجمعيات نتاعهم، نجموا نستحقوا لهم. الوحيد اللي كانت عندي معناتها réunion مع l'entraîneur نتاعو بالتليفون هو بن سليمان. معناتها بن سليمان مازال كي رجع، عنده 5 شهور كان مرتاح ورجع، وعلى اساس اللي يكون يحب يحضر معناتها ال Coupe d'Afrique. فهمته اللي كون معناتها c'est pas possible، لعب ممكن 30 دقيقة و ما ينجمش يكون معناتها il n'est pas encore compétitif وينجم il peut récidiver معناتها. تفاهمت حتى مع المدرب نتاعو معناتها اللي كونه ما باش تستدعى. لا، معناتها احنا les binationaux الكل باتصال معاهم. ثم ناس اللي مازال ما وصلناش الحل معاهم، لكن مثلا واحد كيما لؤي بن فرحات، انا تمنيت اللي يكونوا يحضر شوية على المستوى البدني ولا يشارك ولا يلعب، كان ينجم يكون موجود. اما الاخرين معناتها ما عندناش un accord معاهم واحنا ما جبناهمش. نجم يدخل l'axe، اي نجم يدخل l'axe. مرتضى بن وناس ينجم يلعب في الوسط في اي مكان، ينجم يلعب معناتها في les couloirs. وعلي معلول معناتها زاد كيف كيف، قدم مستوى جيد ومستوى باهي. نجموا نمشيو ال Coupe d'Afrique يلعب كان واحد، كيما نجموا معناتها نستحقوه معناتها في d'autres registres. معناتها انت دهشت علي العابدي. لا لا، احنا خاطر كان قبل مثلا لازم حد يدير troisième gauche، ونجموا نسحبوه في troisième axial. ال poste هذايا ما ريتش معناتها فما ياري، puisque يمكن فاليري نجم يلعب troisième axial، اما في الشيء اللي صار ما ذكرتش نقول علي العابدي نجم يلعب troisième axial. انا معناتها قبل ما نجي l'équipe nationale تخمامي معناتها بالنسبة لي علي ويان فالوري نجموا يدخلوا l'axe. نجموا يدخلوا l'axe معناتها باش يعطيونا اكثر vitesse، باش يعطيونا اكثر زاد sur le plan technique وكوره و maîtrise technique وواحد كل شيء نجموا. لكن اللاعبين هذوما على les couloirs معناتها قاعدين يقدموا في un plus باهي، لكن ينجم يكون un choix معناتها في وقت ما ينجم يكونوا زوز un choix في l'axe. اسامي نتاع المنتخبات تو معناتها بالنسبة لنا نغزروا اللي يكونوا نيجيريا وغانا والكاميرون والكوت ديفوار، معناتها هذوما les grands de l'Afrique معناتها، فهمت؟ لكن تبدلت الامور، تبدلت برشا معناتها. هيك شفتوا انت تو حكيت على ناميبيا، معناتها ثم الانغولا ال Coupe d'Afrique اللي فاتت حسب رايي زاد عملت parcours باهي. ثم العديد من المنتخبات اللي احرجت المنتخبات الكبيره. شفنا معناتها منتخبات على مستوى كاس العالم في مجموعات اللي كما قالت الناس الكل مجموعات ممكن ضعيفه، لكن تعداو بمشاكل، وثم الناس اللي ما تعدتش. donc بدلت افريقيا، وخصوصا ثم ناس اللي تجي ومنتخبات تجي sans complexe، معناتها مع تجي باش تلعب ما عندها حتى pression، وتحاول معناتها باش تبرز في ال Coupe d'Afrique.